أصدقائي، أنا اسمي محمد الكعبي. اليوم بنشوف كيف أول يوم مدرسة. السلام عليكم. وعليكم السلام. شو اسمك؟ محمد. محمد، انت وين رحت في الإجازة الصيفية؟ رحت لبولندا. شو سويت منك؟ لعبت وايد. شو اسمك؟ حمد. شو أحسن مادة تحبها؟ عربي. شو تسوي في العربي؟ أدرس. وشو يخليك أنت تحب العربي؟ إني أتعلم. مريم، أنت شو سويتي في الإجازة الصيفية؟ لعبت قمة الثلج. وهناك شو أكلتي يوم خلصتي؟ سوشي. شو اسمك؟ ماريا. يوم انتي تبين تكونين كبيرة شو تبين تكونين؟ دكتورة الأسنان. شو اسمك؟ فارس أحمد. لما تبى تكون شو تبى تكون؟ طيار. وين بتوديهم؟ كل الدول. السلام عليكم. عليكم السلام. شو اسمك؟ غلا يونس. شو سويتي في الإجازة الصيفية؟ سافرت. سافرتي وين؟ تايلاند. حلوة تايلاند؟ هي. شكرا. عفوا. شو اسمك؟ سرور. انت اي رحلة تبى تروح؟ أنا أبى أسير الملاهي. شكرا. شو اسمك؟ سكيمة. سكيمة، انت شو أحسن مادة تحبها؟ جوجيتسو. عربي. شو اسمك؟ هند. هند، يوم انت تكونين كبيرة شو تبين تكونين؟ دكتورة. دكتورة شو؟ أسنان. سيف. شو اسمك؟ سلامة. سلامة، انت وين تبين تروحين؟ بروح ألعاب مائية. شكرا. باي. كيف انت جهزتي حق المدرسة؟ جبت جوتي جديد وشنطة، شنطة ال lunch box و lunch box ومقلمة. شو اسمك؟ ناصر. ناصر، انت اي رحلة بتروح؟ المكتبة. شو اسمك؟ سيف. متى تبى تكون كبير شو تبى تكون؟ طيار.